هو انا الحاجات اللي بقولها بالعربي وفي الشارع المصري هل ينفع اقولها في العاميه الانجليزيه كمان؟ يعني انا ممكن اقول انت لا ليك في الطور ولا في الطحينه بس بالانجليزي؟ تعال اما نشوف. السلام عليكم. طبعا احنا تعودنا ان احنا بنرفع فيديوهات من السبت للاربع ثم بنقطع الخميس والجمعه للراحه، ولكن انقطعنا امبارح كان في ظروف خاصه، فهنعوض النهارده وهندي معلومه زياده بحيث ان احنا نعوض فيديو امبارح. اول معلومه، انت لا ليك في الطور ولا في الطحينه، دي تقولها بالانجليزي you are good for nothing. you are good for nothing. يعني مثلا تخيل مثلا ام مثلا طلبت من بنتها 40 طلب، جت في الطلب رقم 39 ورفضت انها تعمله لانها تعبت عايزه تريح شويه، فبتقول لها you are good for nothing. انا اصلا ما خلفتش، انا اصلا ما جبتش ولاد، ما جبتش بنات، ما جبتش حد، ما جبتش خضار من السوق، يعني ما جبتش اي حاجه في اي حاجه، عمال تسمع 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 ونسيت في اخر الجمله مثلا تحط النقطه، فيقول لك انا ما جبتش، انا ما علمتش، انا ما ربيتش، انا ما عملتش. فاهم انت؟ you are good for nothing. الجمله الثانيه، انت عامل حوار او ازعرينه او